تتمتع الأجيرة التي ثبت حملها بشهادة طبية بإجازة ولادة مدتها 14 أسبوعا، ما لم تكن هناك مقتضيات أفيد في عقد الشغل أو اتفاقية الشغل الجماعية أو النظام الداخلي. إذن مجرد ما المرأة الأجيرة تعلم بأنها حامل، فكيكون عندها الحق في واحد المدة ديال 14 أسبوع ديال العطلة للحمل. هاد 14 أسبوع كتقسمها هي كما بغات، ولكن لازم تقضي على الأقل 7 ديال الأسابيع مور الوضع، مور الولادة. أما ما قبل الولادة فهي حرة، يمكن تبقى تشتغل حتى لآخر نهار، ويمكن تاخذ 7 الأسابيع قبل ما تولد، ويمكن تاخذ غير 3 الأسابيع قبل ما تولد. ولكن النساء الحوامل كيبقاو تيشتغلوا، خاصة اللي تيكون الحمل ديالهم عادي، يعني الحمد لله صحتهم مزيانة وما كاين حتى شي تعقيدات صحية، تيبقاو يشتغلوا حتى لآخر لحظة، يعني بيومين أو 3 أيام أو 4 أيام أو الليلة بليلتها كتكون في أمل الله وحفظه، لا غد ليه كيجيوها الوجع وكتمشي تولد. إذن اللي مهم وخصنا نعقلوا عليه هو أنه 7 ديال الأسابيع مور الوضع ما يمكنش المشغل ديالها يعيط لها ويقول لها حقا عندنا شي مشروع مهم ولا عندنا الدرك في الخدمة والضغط ودابا راه خصك تلتحقي بالعمل في أقرب وقت، وهي عاد قضات 3 الأسابيع أو 4 الأسابيع، خصها 7 الأسابيع ديالها ما يقيسوهمش. إذن 7 الأسابيع مور الوضع، وعندها الاختيار في 7 الأسابيع قبل الوضع، يمكن تحترمهم أو ما تحترمهمش على حسب صحتها. المشغل ملزم، هنا المادة 153 ملزم أنها في الأيام الأخيرة أثناء الفترة الأخيرة للحمل، في الفترة الأخيرة المشرع قال الفترة الأخيرة للحمل. شنو الفترة الأخيرة؟ الفترة الأخيرة هي ملي كتبقى لها واحد المدة قصيرة باش تولد، القانون تيعطيها الحق تغيب 7 ديال الأسابيع قبل الوضع وهي كتختار. ولكن إذا بقات تشتغل ملي كتشوف الكرش ديالها كبرات وكيصعب عليها يعني التحركات العادية، ومع ذلك كتبقى طاقتها عادية في العمل، يعني ذكاءها ما تيتمشي إلى آخره، يعني كتشتغل عادية، المشغل تيخصو اش كيقول المشرع؟ تيقول يسهر المشغل على تخفيف الاشغال. يسهر بالفرنسيه الفي، يعني كاين الايجاب، كاين الالتزام، كاين الاجبار، يعني المشغل تيخصو يتخذ جميع التدابير اللازمه باش يخفف على المرأة الحامل في الفترة الأخيرة من العمل. الفترة الأخيرة يمكن لها تكون أسبوع، يمكن لها تكون أسبوعين. الفترة الأخيرة يعني ما حددهاش المشرع شحال من نهار ولا شحال من أسبوع، ولكن عندها علاقة بالوضع ديالها، عندها علاقة بالوضعية ديالها، وعندها علاقة بالحمل ديالها، وعندها علاقة بصحتها، وعندها علاقة بالضغط اللي عليها ديال الخدمة والكم ديال العمل اللي كتقوم به. فالفترة الأخيرة يمكن تكون الأيام الأخيرة أو الأسبوع الأخير أو الأسبوعين الأخيرين، كيخفف عليها العمل ديالها. إذن يسهر المشغل على تخفيف الأشغال التي تكلف بها المرأة الأجيرة أثناء الفترة الأخيرة للحمل وفي الفترة الأولى عقب الولادة. وأيضا ملي كتم الوضع وتجلس 7 الأسابيع ديالها، إلا جلست 7 الأسابيع واستنفت العمل ديالها، إذن ملي كتستنف العمل ديالها أيضا تيخص المشغل يسهر على تخفيف الأشغال والعبء على هذه المرأة النفس اللي دخلت مازال ما استرجعش اللياقة ديالها والصحة ديالها، تيخصو يخفف عليها. طبعا هادشي هذا صعيب نطبقوه في الواقع، سنقول صعيب ماشي يستحيل ولا يصعب ما ممكنناش، لا، ولكن كيصعب علينا نلقاوه في الواقع. حنا للاسف بعض المشغلين تيتقلقوا ملي كتكون المرأة حامل، وملي كيسيق الاخبار كاع حملات كيتقلق، وكاين اللي في التوظيف ديالها في ذاك اللقاء الاول اللي تيكون فيه المرشحين باش يدخلوا لذاك العمل باش يمضيو ويوقعوا على عقد الشغل، تيبغيو كاين اللي كيبغي يتاكد انها ما مزوجاش وانها ما عندهاش برنامج ديال الحمل. للاسف
في حين أن هذه حقوق طبيعية ديال المرأة، أنها تشتغل سواء عازبة أو هي متزوجة أو هي حامل أو عندها مشروع ديال الحمل، فمن حقها وما خصش هذا يدخل بعين الاعتبار نهائيا في التوظيف. طبعا كاين بعض النشاطات او الاشغال اللي ما يمكنش المراه الحامل تشتغل فيهم، يعني اللي كيكون فيهم واحد المجهود بدني كبير جدا وكيكون يعني يتنافى مع وضعيه الحمل. اذا هذا الشيء كيف قلت ما كنلقاوش في الواقع للاسف. يمكن يكونوا المشغلين قلال اللي كيحترموا هذه المساله ديال تخفيف الاشغال ديال في الفتره الاخيره قبل الوضع وفي الفتره الاولى بعد استئناف العمل، ولكن كيبقى هذا هو الوضع وهذا هو القانون. ملي كنقلبوا غادي نتكلم ان شاء الله من بعد على الغرامات والعقوبات ديال عدم احترام هذه الأمور التي تكلمنا عليها والتي تخص بحماية الأمومة أو حماية المرأة الأجيرة الحامل.